اليوم انتم كملاك قبل كل عام لكم موعد مع اب الجميع جعل والقائد. والله عمره يطول، والله يخليه لنا وينفع به الاسلام والمسلمين. سلمان بن عبد العزيز طال عمرك، ابو عبد العزيز بن عبد الرحمن موحد هذا الكيان، واخو الخمسه ملوك الله يرحمهم، آمين. والله يبطي به حي ويخليه لنا وجعلها شجرة طال عمرك يعزها ربي بالاسلام ويعز الاسلام بها. وانا لازم كل ما اخذنا لازم اجيب لي شيء يعبر عن اللي في الخاطر، هذه ابيات ما هي بلي، لكن يقول يا صانع المجد كيف اعدد امجادك وانت السير وامهات الكتب تروي لك مجد صنعته ومجد ورث لاجدادك متعلي قمت الامجاد يومي لك. الله يحفظك ويرفع رايه بلادك ويخذل معاديك ويعلي منازيلك، ابشر بنا سلاح كالفتاك واعتادك في سنينك الحاضرات وفي مقابيلك. جعل عمره يطول من يسلمك. صح لسانك. لسانه ولسانك. صح بدن كل سان من قالها يا ابو فهد.